السلام عليكم صحابي، اهلا وسهلا، تبارك الله عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. قبل ما نشوفوا الفيديو، قبل ما ندخلوا في التفاصيل، اللي ما مابونيش ما ينساش يتابونا، فعل الجرس، واللي ما كيديرش جيم يدير لنا واحد جيم اولا جوج ولا ثلاثه ولا 10، ويخلي شي تعليق الا بغى نجاوب على شي تساؤل اولا الا كانت شي استفاده. يلا ندخلوا في الموضوع. اليوم ان شاء الله غادي يكون الفيديو واحد جوج ثلاثه الفيديو الخامس. غيكون الفيديو الخامس وغنكملوا في ما هو فني. غادي نديروا فيه جوج الحاجات. غادي نديروا فيه الايقاع، ولكن ماشي بالطبوله ولا بشي حاجه واحده اخرى. ايقاع بالكيسان، واحد النوع الايقاع كيقولوا له كاب سونغ. قيلا ما كتعرفوش ولكن اليوم غتكتشفوه. هاد الكاب سونغ حتى هو كنا تعلمناه ملي كنا كنديروا لي زاتوليو ديال الورشات ديال الايقاع. باش دير الايقاع خصك دوز من بزاف المراحل، خصك تهيئ الكور ديالك، الجسد ديالك، وتهيئ نفسيا وتفهم الايقاع شحال فيه وباش كيتلعب باش تقدر تضبط الايقاع. من بعد ما شرحنا شي شويه الايقاع، كما قلت لكم اليوم غنديروا الايقاع بالكيسان. يعني كاينه واحد الطريقه كيقولوا لها كاب سونغ. كنت خدمت مع الدراري في الجمعيه وباش تعلمنا لا ماشي سهله وماشي صعيبه. يعني داكشي كيطلب شي شويه الوقت، كيطلب شويه ديال التركيز وشويه ديال المجهود. المهم خليكم مع الفيديو هذا اللي كنا درناه. كنا درنا بزاف العروض في باركو لانتيكو. باركو اتلانتيكو هو واحد القنت، يعني واحد البلاصه في العرايش كيطلع للبحر، كيطلع للمحيط الاطلنطي، واحد القنت مزيون. هذاك ان شاء الله عاوتاني غندير لكم شي فيديو ساريكم شويه في العرايش، تكتشفوا هذا القنت اللي هضرت لكم عليه، وتكتشفوا حاجات اخرين وقنوت اخرين. العرايش فيها ميتة في الحقيقه، ما فيهاش غير الحوت، فيها الثقافه والحضاره.
ابسون ان شاء الله غادي نقدم لكم واحد لو نيميرو ديال مستر بان ديال الميم. المهم بين قوسين حتى انا كيعجبني المسرح، ولكن اللي كيعجبني فيه بزاف هو الميم والاكسبرسيون كوربورال، يعني كل ما هو جسدي وتعبيري كيعجبني اكثر من الهضره. المهم هذا اختيار ديالي.
المهم في الاخر مره كنبغي نشكركم كاملين بكم، كنتمنى تكونوا تمتعتوا بلي فيديو وتعلمتوا شي شويه ولا لقطتوا شي شويه، وكنطلب منكم كاملين تبارطاجيو لي فيديو مع لي زامي ديالكم ان شاء الله، باش ناس اخرين يوليو كيعرفوني ويستافدوا ولا يتعلموا شي حاجه. شي نهار غنديروا شي لايف بلا جيتار، واللي عنده شي اغنيه يقدر يغنيها لنا. المهم تبارك الله عليكم كاملين، كنتمنى لكم مسيره موفقه. اللي كيقرا الله ييسر له امور، اللي كيمارس شي حاجه الله ييسر له فيها، واللي كيخدم الله يعاونه الله يسهل عليه.